اطلع الله على قلوب المنافقين وبغضهم لهذه الشريعة ولهذا الدين، كره الله كل عمل خير منهم فثبطهم ولم يمكنهم من الجهاد. فالإنسان يخاف إذا كان لا يصوم النوافل ولا يسبح ولا يهلل ولا يقرأ القرآن إلا من رمضان إلى رمضان، فليتهم نفسه وليراجع نفسه، فما يدري لعل الله كره منه هذه العبادة بسبب ذنب أحدثه. فتش نفسك، اجلس فيما بينك وبين نفسك، اترك الناس لحظة، ما تدري متى تموت. كل يوم نودع أحد الأحباب صغيرا أو كبيرا، ما تدري متى حياتك تنتهي. لذلك أيها الإخوة، لا بد علينا أن نراقب أنفسنا